السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كنتمنى في كل فيديو كنقولها لكم تبقاو تعاودوها معايا وباش ناخذوا الاجر اجمعين. مرحبا بالناس الجداد، مرحبا بالناس القدام اللي دائما معايا ومسانديني وكاملين معنا الله. واش غنقول لكم، والله الا كلمة شكر قليله في حقكم، وشكرا شكرا بزاف للدعم ديالكم. وكتقولوا لي غير حطي لنا فيديوهات كما كانوا، الله يجازيكم بخير وشكرا على هذا الدعم ديالكم. ولو كتقولوا لي كنستافدوا من قناة هذا الشيء، يعني بفضل الله انا غير سبب، كنحاول نحط لكم اي حاجة جديدة عندي. المهم بالنسبة للثوب اللي بان لكم في الاول، هذاك هو الساتان، قالوا لي الاخوات هضري لنا عليه، راه فيه انواع بزاف. المهم حاولوا تاخذوا اللي رطب ويكون ما مزموتش، هادشي اللي نقدر نقول لكم. فمرحبا بكم كاملين في فيديوهاتي، كنحاول نبارطاجي معكم اي معلومة، واخا كنلقى بزاف ديال المشاكل والناس كتاخذ ليا بزاف ديال الحوايج حطيتهم حصريا، انا حطيتهم شحال هادي، يعني سنين هادي باش انا حاطاهم وكينتشروا وما كيذكرونيش الناس. ف راه الا لاحظتوا بزاف ديال القنوات كانوا كيديروا افكار في اليوتيوب، كيحطوا بزاف ديال الاشياء في اليوتيوب، ما بقاوش، لان كيكونوا قنوات صغيرة كيحطوا افكار ديالهم الله وهب لهم ديك الفكرة، والناس اخرين كيستغلوا كيقولوا ديالهم او لا ما كيذكروش الاسم ديالهم. فهاد الشيء راه حشومه والله، كيحس بنادم بحال الشمته. وانا حطيت لكم بزاف ديال الحوايج حصرية وباقي مازال العاطي يعطي باذن الله. واش غنقول لكم، الله يصاوب وصافي، راه حتى شي واحد ما غيبغي شي حد يدي ليه الفكرة ديالو. الاخوات سولوني على 5 fils، غنهضر لكم على 5 fils. هي هذه انا تنخدم بها ودائما تنقولها لكم حتى في ال groupe، تنقول لكم اللي كتخدم البلدي او اللي كتخدم كتبغي piqueuse و surjet راه مزيانه ليها 5 fils. 5 fils كتعطيك بحال piqueuse و surjet، كتكون خدمة نقية. الناس اللي كيخدموا الثوب stable كما كان، هذه انا كنت كنخدم بها البلوزة، ما عرفتش واش صورتها والله ما عقلت، حيت مشاو ليا الفيديوهات في التليفون الاول والله ما عقلت. المهم بلوزة واقيلا ما عرفتش واش صورتها ولا لا. الخدمة ديالها كتجيكم فين، يا عوض ما كديروا ال surjet او ال bordage عندك تمونطيو، هذه كتجيكم ساهله 5 fils. انا ما كنصحش بها الناس كاملين، حيت مثلا لا يخدم la maille او لا يخدم تيشورت، اي حاجة كتيرة، واخا يكون مثلا الثوب ما كيتيراش، ولكن لا يخدم sport لا يخدم، المهم quatre fils هي اللي غنقول لك شري. داكشي علاش كنقول لكم دخلوا عندي قولوا لي شنو اللي بغيتو تخدموا، صيفطوا لي التصاور ديال الخدمة ديالكم كما كيديروا معايا بزاف ديال الاخوان والاخوات. هادشي باش نقدر نوريكم. ال cinq fils كتخدم الناس اللي كيخدموا البلدي 100% مزيانه ليهم، بيجامات بحال انا دابا عندي بجوج، حيت انا تنخدم هاك وهاك على حسب نتوما الخدمة اللي كديروا. هذا غير صباط ديال les frances، هانتوما شو الشكل ديالو وريتو لكم كيفاش كيكون، وكيكون فيه واحد ال vis من اللور. الا بغيتو تاخذوه تقولوا ليه عطينا صباط ديال les frances، بزاف ديال الناس كيعرفوه، هو راه قديم ماشي جديد. المهم ها هو كيفاش غير طريقه الاستعمال ديالو. كاينين اللي كيتسحابوا كما كياخذوه كيبقى، لا راه كاين واحد ال vis اللور، هانتوما كما كنوريكم كتحلوه كيعطيكم les frances. الا كنتو باغيين ديروا شي تكماش يعني بطريقة ديال ال piqueuse، راه هذا هو اللي غادي ينفعكم. زعما بلا ما ديروا هذا وعاد ديروا ال surjet. انا نوريكم الطريقة دابا حصرية ديالي، ولكن هذا الا كان توب plat، يعني بغيتو ديروا les frances في شي حاجة اللي plat مثلا دونتيل ولا شي حاجة، مازال غنشارك معكم بزاف ديال الافكار في هذا. المهم نوريكم دابا غير طريقه الاستعمال ديالو. هاد ال vis هذا راه ماشي غير محطوط بحال ما هكاك، ولا هو كيدير les frances راسو، كيحدد لك واش باغا تكماش بزاف، واش باغا تكماش بشوية، واش بغيتي يعني تكمشي بزاف، بلا ما تبقاو ديروا ديك الطريقة ديال كتخدموا كديروا سميتو كديروا تجروا الخيط، خدموا عادي. وغنشارك معكم بزاف ديال الطرق حصرية، ولكن حتى نتوما يعني ما تبخلوش عليا partage، وعلى الاقل عاونوني بالدعاء. انا راه تنفرح ملي كتبقاو ديروا معايا، وتنتوما الله يسهل عليكم. كندعي معاكم دائما، اي وحده كدعي معايا واي واحد كيدعي معايا، والله العظيم الا كنقول ليه ولا كبير المثل. هانتوما هنا هاد ال vis راه بزاف الناس، انا راه قلتها في اوديوات وكنحط كنلوح ال partager في ال groupe. الناس عافاكم اللي ما باغينيش نهز ال audio ديالها ونهز التصويره ديال ماكينتها ونحطها عندي في ال groupe، من الاحسن بلا ما تبقى تدخل تسولني، حيت انا كنبغي الناس تستافد. يعني كنوريك كيفاش تصايبي ماكينتك، وكنبغي ناس اخرين حتى هما يعرفوا. هادشي علاش انا كنبارطاجي في groupe، كنقول باش كلشي يستافد. فاللي ما بغاتش مثلا ال audio ديالها يتسمع تكتب ليا غير الكتبة. يعني كسبه باش نهز الكسبه ديالها انا نحط السؤال ديالها الناس يستافدوا منه وصافي. هادشي راه غير على قبل الافادة وصافي، راه ماشي شي حاجة، راه غير ال audio ديالك اولا انا براسي راه كاع ما تنبان في القناة ماشي على شي حاجة. انا الحمد لله دايرة الفولار ديالي، دايرة كلشي، ولكن راه غير انا كحريه شخصية ما كنبانش وصافي عادي. فال audio ما عندش ما فيش شي حاجة خايبة باش انك ما تبارطاجيش ال audio ديالك ولا شي حاجة. والناس اللي عندهم هذا المشكل راه اش غنقول لكم، راه لا اله الا الله، راه خاصكم تحلوا بزاف المشاكل عاد تبداو الخدمة. ها نتوما كتشوفوا في الفيديو راه ما حدي انا تنكسيري كنختار les fronces شحال بغيت ديال التكماش. مثلا باغا نكمش بزاف راه كنكون مثلا عندي مترو في العرض كندير 2 متر، يمكن لي ندير 3 متر في العرض بحال ما هكاك. بالنسبة هنايا les pointes كتحكموا فيهم، كتزيدوا في les pointes ولا كتنقصوهم، ما كاين حتى شي مشكل في الغرزه. كيكون مشكل في الغلظ ديال الثوب. الا مثلا تبرزطوا في الغلظ ديال الثوب كان غليظ وما بغاش يتكمش لكم، هنا كتبقاو تلعبوا ب les pointes. يعني وريتكم الطريقة دابا كيفاش. الا كان الثوب ما مثلا واقف وشاد في راسو ما بغاش الصباط يعطيه داك التكماش، كتحلوا les pointes بحال ما هكا، كتزيد حتى هي السنان كيزيدوا يخطفوا. فهمتوا كيفاش؟ المهم راه كتبقاو تريقلوا على داكشي اللي عندكم، راه من الصباط كيبان لكم اشنو كاين. انتم سمحوا لي راه التليفون لقيت ما فيهش الفيديوهات اللي صورت كاينين في التليفون الاخر. انتم غير تبعوا التتمة ديال هذا الفيديو، راه غنوريكم الطريقة كيفاش خدمت هاد les fronces بلا حتى شي صباط، بماكينه وحده، بلا ما نديرو première و deuxième، هي بطريقة وحده. راه انا غندير لكم فيديو دابا مورا هذا، يعني غيكون واحد تابع الاخر مباشرة، غتعلموا كيفاش تخدموا les fronces بهاد الطريقة وبماكينه وحده وبلا صباط، غتكون حصريا ان شاء.